طبعا قبل أي حاجة يا صديقي ما تنساش تصلي على النبي. بيبدأ فيلمنا مع شخص اسمه نيك. بنعرف إن نيك متجوز ومراته بيكون اسمها ماجي، وبنشوف إنه بيحبها حب ما يتوصفش، وعندهم طفلين وهما بنت اسمها إيلا وبيبي رضيع اسمه ماكس. في يوم من الأيام ماجي بتتعب جدا وبينقلوها للمستشفى وبتتحجز فيها لأنها محتاجة لزراعة قلب علشان قلبها بقى ضعيف، وبكده بنعرف إن نيك هو اللي هيشيل المسؤولية. فبيروح لشركة بتبيع روبوتات علشان يشوفوا روبوت يقدر يساعده في شغل البيت لحد ما تخرج ماجي من المستشفى. وبنشوف في وقت ما كان نيك بيتفرج على الروبوتات بيلاقي بنته إيلا اختفت، فبيقلق عليها ويقعد يدور عليها لحد ما بيلاقيها واقفة مع روبوت وبيكون اسمها أليس. ولما بيلاقي بنته إيلا اتعلقت بيها فبيقرر إن هو يشتري أليس. تاني يوم بتوصل أليس البيت، بيرحبوا بيها وبتدخل تشوف البيت، وبيخرج نيك مع إيلا وبيوصلها المدرسة. وبعد كده نيك بيروح شغله وبتكون أليس في البيت لوحدها، وبتبدأ تربط كل أجهزة البيت بيها علشان تقدر تتحكم في كل حاجة في البيت، تعمل أكبر قدر ممكن من الشغل. وبالليل العيلة بتتجمع وبيقعدوا ياكلوا من الأكل اللي عملته أليس ليهم. بعدها بيطلع نيك يخلص شوية شغل وراه، وبنشوف إيلا اللي بتكون شقية شويتين بتستغل الفرصة، وإن أبوها في مكتبه شغال وبتروح تجيب برطمان الحلويات علشان تدلع نفسها. في اللحظة دي بيسمع نيك صوت صراخ إيلا، فبيطلع يجري عليها، فبيلاقي إن إيلا كانت هتقع لكن أليس لحقتها في آخر لحظة، والبرطمان نفسه اتكسر وعور إيد أليس. بتروح دلوقتي أليس تعالج جرحها وبيروح نيك يطمن عليها، فبتعرفوا أليس حاليا إن الجرح بتاعها بيلم في ثواني، ما هي دي روبوت. وبعد كده بيسيبها نيك وبيمشي. تاني يوم بقى بيروح نيك وعياله طبعا معاهم أليس يزوروا ماجي، وماجي بتقول لنيك إنه قريب جدا في قلب هيتركب ليها لأن في ناس هيتبرعوا لها بقلب. فنيك بيطير من الفرحة إن مراته هترجع له تاني قريب. بعدها نيك بيروح على شغله، وبنشوف هنا إن نيك مهندس، ونيك بيكون محبوب ومش بيفرق بينه وبين العمال. وفي وقت ما كان نيك وكل شغالين بيتفاجئوا بلويس مدير المشروع دخل الموقع ومعاه اتنين من شركة الروبوتات يعينوا المكان. وبيروح نيك للويس وبيسأله مين دول، فبيرد عليه لويس وبيقول له إن دول مهندسين من شركة الروبوتات. بنشوف نيك وهو بيسأله ناوي يبدل كام واحد من العمال، فبيعرفوا لويس إنه هيبدل كل العمال وهيسيبه هو بس، لأنه مهندس وهو اللي هيشرف على كل الروبوتات اللي بتشتغل. في الوقت ده بيتعصب نيك لأن كده كل أصحابه هيخسروا شغلهم، لكنه ما بيكونش في إيده أي حاجة يعملها، فبيقرر يلتزم الصمت. بعدها بيروح نيك للبيت وبيقعد دلوقتي مع أليس فرجع على فيلم، وبتعرفوا أليس حاليا إنها عارفة الفيلم ده كويس جدا لأنه متحمل على ذاكرتها. لكن نيك بيتضايق من الكلام ده وبيطلب منها إنها تمسح الفيلم من ذاكرتها علشان تتفرج عليه معاه كأنه أول مرة. وأليس بتعرفه إنها ما تقدرش تعمل كده لما يديها إذن كده بإنها تقدر تمسح أي حاجة من ذاكرتها، تقدر تتحكم في كل حاجة. فبيوافق نيك وبيدي الإذن لأليس، واللي بيكون من خلال طريقة بسيطة، وإن هو يفصل تشغيلها ويرجع يشغلها من جديد. وفعلا نيك بيعمل كده من غير طبعا ما بيعرف إيه العواقب اللي هتعود عليه. ومن الثانية دي بقت أليس قادرة تتحكم في كل حاجة بنفسها، حتى لو نيك مش عاوز كده. وعايزك بقى يا صديقي تبقى مركز معايا كويس جدا للي جاي. المهم في وقت بقى ما كانوا بيتفرجوا على الفيلم بتتصل ماجي بنيك وبتعرفوا ان الناس اللي هيتبرعوا بالقلب جم خلاص، العمليه هتتم قريب جدا. فبيفرح جدا نيك وبياخد عيلته كلها ومعاهم أليس وبيروحوا يزوروا ماجي. ولما الكل بيخلصوا قعدتهم مع ماجي تطلب ماجي من نيك انها تتكلم شويه مع أليس على انفراد. نيك بيستغرب بس بيوافق وبياخد عياله وبيمشي. وماجي بتقعد تتكلم مع أليس وبتطلب من أليس انها لو ماتت في العمليه تاخد بالها من نيك، تحاول تمنعه يعمل اي حاجه يأذي بيها نفسه زي الشرب حتى لو هتمنعيه بالعافيه. فبتوافق أليس طبعا وهي مبسوطه لانها كده حرفيا هتقدر تتحكم في نيك اكتر. بنشوف بعد كده نيك وكل اللي معاه قاعدين مستنيين ماجي تخلص العمليه، لكن وسط كل ده بيجي الدكتور لنيك وبيعرفوا ان اللي كان هيتبرعوا لها بالقلب رجعوا عن قرار. طبعا بيتعصب نيك جدا وبيخاف لان هم كده هيرجعوا نقطه الصفر، وبيقلق على مراته وبكده هي ملهاش علاج. وبيدخل دلوقتي نيك يواسي مراته ماجي. بعدها بيرجع على البيت وبيدخل الجراج، وطبعا بيبقى متوتر وخايف بس بيحاول يلهي نفسه في انه يصلح عربيته وهو عمال يشرب، وبيكون متعصب جدا وبيكسر كل حاجه في الجراج تقريبا. لكن بتيجي أليس وبتهديه وبتحاول أليس تتقرب منه. بيحس نيك إن أليس بتحاول تاخد مكان ماجي مراته، فبيبعدها عنه وبيسيبها وبيمشي. تاني يوم بقى بيروح نيك على شغله وبيكون طول اليوم عمال يشرف على الروبوتات اللي بيشتغلوا مكان صحابه، وده بيضايقه جدا لأنه بيحس إن ما بقاش ليه أي لازمة في الشغل والروبوتات هم اللي بيعملوا كل حاجة. في كل الأحوال لما بيخلص نيك شغله بيروح المستشفى يزور ماجي كالعادة. بعدها بيرجع على البيت وبيجيب هناك جهاز عارض الصور اللي عنده، وبيلاقي هنا إن كل الصور ماجي اللي على الجهاز اتمسحت نهائيا، وبيعرف إن أليس هي اللي مسحتها عشان تاخد مكانها.
فبيروح نيك بيسألها عملت كده ليه، فأليس بترد عليه وبتقول له إن الصور دي كانت بتخلي بنته تعيط وتحزن علشان خاطر كل شوية تبص عليها تفتكر أمها، فاضطريت إن أمسحها لأن واجبي إن أحمي عيلتك وأخليهم مبسوطين. نيك طبعا مش بيبقى مصدقها وبيتعصب وبيطلب منها إن هي ترجع الصور مكانها وبيأمرها إنها ما تعملش كده تاني، فبتوافق أليس وبترجع الصور وهي متضايقة. بعدها بقى بيخرج نيك من البيت بيروح للحانة وبيقابل هناك صحاب العمال اللي اتطردوا من الشغل وبيفضلوا كلهم يشربوا بعد ما بيخلصوا وبيمشوا والمفروض يعني خلاص هيروحوا على بيوتهم. بنشوف صاحبه اللي سايق العربية واللي اسمه مونتي بياخدهم وبيروح بيهم على موقع الشغل اللي كانوا بيشتغلوا فيه، وبيروح هناك عند الحاوية اللي فيها الروبوتات وبيفضل يسأل نيك عن الرقم السري بتاع الحاوية، لكن نيك بيرفض وبيقول له لا لأنه مش عاوز يعمل مشاكل لنفسه. بس مونتي بيفكر شوية وبيقول إن أكيد الرقم السري للحاوية هو تاريخ ميلاد بنته إيلا واللي دايما بيستخدمه في أرقامه السرية، وبيدخل فعلا مونتي تاريخ الميلاد وفعلا الحاوية بتتفتح وبيبدأ بقى مونتي يخرج الروبوتات ويقعد يكسر فيها واحدة ورا التانية وبطريقة انتقام لأنهم خدوا الشغل مكانهم. وبنشوف إن زمايل مونتي التانيين ماسكين نيك وبيمنعوه إنه يتدخل ويوقف مونتي، وبنشوف إن في كمية كبيرة من الروبوتات اتدمرت. وبعد كده بيروح نيك على البيت وبيكون متضايق جدا لأن لو حد دلوقتي عرف باللي حصل ده هيخسر شغله ومستقبله. بعد تفكير كتير من نيك قرر إنه ينام والصبح ربنا يحلها من عنده. تاني يوم بيروح نيك على شغله وهناك بيلاقي لويس مديره في الشغل جايب الشرطة علشان يشوف مين اللي دمر الروبوتات، وبيتكلم دلوقتي لويس مع نيك بيقول لنيك إن محدش يعرف الرقم السري بتاعت الحاويات دي غيرك، ولو عرفت إن أنت اللي عملت كده هتخسر شغلك وتتعرض لمحاكمة قانونية تخسر مستقبلك. فبيسكت نيك وبيوافق على كلامه وهو متوتر. وبعد فترة قصيرة تيجي نيك مكالمة من مراته ماجي بتبلغه إنهم لقوا متبرع جديد لقلبها، فبيفرح نيك جدا. بعد كده بنشوف ماجي وهي بتعمل العملية بيحطوا لها القلب الجديد والعملية بتنجح. وأخيرا بقى بنشوف ماجي وهي خارجة من المستشفى وبترجع للبيت بتاعها، وأول ما دخلت البيت تروح تشوف ابنها ماكس، لكن بتيجي أليس وبتاخده منها وبتقول لها إن هي هتاخد بالها منه لأنها لسه مريضة. فبتتضايق ماجي وبتحس إن أليس عايزة تاخد مكانها، لكن يا صديقي ماجي ما بتهتمش لأن ماجي بتبقى شايفة إن أليس دي عبارة عن روبوت في الأول وفي الآخر. بعد كده يا صديقي بنشوف أليس في المول ومعاها الطفل ماكس واقفة بيه، وفي الوقت ده بتكون ماجي بتشتري حاجات من المول وبنشوف إن في مجموعة من الروبوتات زي أليس واقفين وكلهم بياخدوا بالهم من الأطفال اللي معاهم. في طفل من الأطفال دول بيفضل يزعق للروبوت اللي معاه وبيضرب فيه، وده بيخلي أليس تتعصب وتزعق للولد. وبنلاقي إن كل الروبوتات بيبصوا لها وبيسألوها إزاي قدرت تعمل حاجة زي كده وإن ده مخالف ليهم. بتعرفهم إن اللي مالكها سمح لها تتحكم في كل القواعد الخاصة بيها وبكده بتقدر دلوقتي تعمل أي حاجة هي عاوزاها. فبيستغربوا دلوقتي كل الروبوتات بالكلام ده وبنشوف إن كلهم بيتمنوا حرفيا يبقوا زيها. تاني يوم تصحى ماجي على صوت صراخ إيلا، فبتقوم من على السرير على طول بتنزل تجري تطمن عليها وهي نازله بتمسك في الدرابزين بتاع السلم لكنه بيكون مخلوع وبياخدها وبتقع، وبتلاقي ان أليس كانت بتلعب مع إيلا مش اكتر. وفي اللحظه دي ماجي بتحس ان أليس كانت قاصده تبوظ الدرابزين علشان تموت لكنها مش بتتكلم في الموضوع. بعد كده بيوصل نيك للبيت وبيسمع ماجي وهي بتحكي قصه لإيلا، فبيدخل يشوفهم ويبتسم كده، ولما بيفتح باب الاوضه بيلاقي ان أليس هي اللي بتحكي بصوت ماجي وده بيعصبه جدا وبيؤمر أليس انها ما تقلدش اي صوت من عيلته. بعدها بيسالها على ماجي وبتقول له أليس انها وقعت من على السلم، فبيتعصب نيك لانه سبق قبل كده وقال لها ان هي تصلح الدرابزين ده، فبتقول له انها صلحته لكنه بوس تاني ومش بيصدقها نيك وبيسكت وبيروح لماجي يطمن عليها. في نفس اليوم ده بالليل يخرج نيك قدام بيته عشان يفك عن نفسه وفجأة بيلاقي مونتي جاي له بيعرفه ان الشرطة جات له لان في حد بلغ عليه لويس بانه هو اللي دمر الروبوتات وهيتعمل له قضية كبيرة. ومونتي حاليا جاي له بيقول له ان شاكك ان هو اللي بلغ لويس علشان يعني يخرج نفسه من الموضوع. ونيك بيقول له مونتي انه ما يعرفش اي حاجة عن الموضوع ده وانه اتفاجئ لما حكى له الكلام ده، بس بنشوف مونتي مش مصدقه وبيهجم عليه وبيفضل يضرب فيه. في اللحظة دي بتيجي أليس وبتضرب هي مونتي بكل قوة وبتبعده عن نيك. في الوقت ده بيكون مونتي خايف فبيقول لنيك ان هو هيبلغ الشرطة بانك انت اللي اديتني الرقم السري بتاع الحاوية اللي فيها الروبوتات وبكده يحبسه. ممكن نيك يعني يضغط على لويس انه يتنازل عن المحضر وبكده كل المشاكل بتاعتهم تتحل. وبيسيب مونتي نيك وبيمشي. في اللحظة دي بتروح أليس مع نيك للجراج وهناك أليس بتساعده وتعالجه. وفي اللحظة دي أليس بتقول لنيك إنها بتحبه وإنها بتحميه على عكس مراته ماجي وإن ماجي ملهاش أي أهمية، فبيعرفها نيك إنها مش هتاخد مكان ماجي وإنه بيحبها وإن مهما إيه حصل مش هتقدر تبعده عنها وبيسيبها وبيمشي. بس أليس بتكون عايزة تثبت نفسها لنيك وإنها عايزة تعمل أي حاجة علشان تخليه يحبها، فبتخرج أليس من البيت وبتروح لبيت مونتي تطلب من مونتي إنه يبعد عن نيك وبتحذره إنه ما يقولش أي حاجة للشرطة، بس مونتي مش بيوافق
فبتضربه أليس وبتاخد مسدسه وبتكون هتقتله. في الوقت ده يا صديقي بنشوف إن في روبوت تاني من نفس العينة بتاعت أليس بتحاول توقفها وبتدافع عن مونتي، لكن أليس ما بتهتمش وبتضرب الروبوت ده طلقة وبتدمره. بعدها بتضرب مونتي هو التاني طلقة وبتنهي عليهم هما الاتنين. تاني يوم بقى بيروح نيك على شغله وبيقابل هناك لويس. بيكون نيك ناوي يعترف له بكل حاجة حصلت في اليوم اللي مونتي دمر فيه كل الروبوتات، لكن لويس بيفاجئ نيك بإن مونتي اتقتل فبيسكت وبيكون مستغرب. وبيشك نيك في أليس إنها هي اللي عملت كده. في نفس اللحظة دي أليس كانت في البيت وبتروح دلوقتي لماجي وهي بتاخد الشاور بتاع اللذيذ، وبتفضل تتكلم معاها وبتقول لها إن هي تسيبها من نيك وتشوف لها حد تاني تعيش معاه وتسيب البيت خالص. طبعا ماجي مش بتبقى مطمنة من الكلام ده وبتستنى نيك لغاية ما بيجي، وأول ما بيجي بتقعد تتخانق معاه عشان جاب روبوت زي دي عاوزة تاخد مكانها. في اللحظة دي بتشوف إن أليس اتخانقت منهم هما الاتنين فبتقرر تنتقم من الكل. فبتاخد ماكس البيبي وبتدخله الحمام وبتقفل عليهم هما الاتنين وبتحطه في البانيو وبتفتح عليه المية وبتبقى عايزة تغرقه. في اللحظة دي إلا بنتهم بتنادي عليهم وبتقول لهم إن أليس أخدت ماكس الحمام وقفلت عليهم. فبيطلع نيك يجري وبيروح للحمام بيحاول يفتحه. أما بقى ماجي فبتخرج بره البيت وبتدخل لها من الشباك تفضل تتخانق معاه وما بتبقاش قادرة عليها. في الوقت ده نيك قدر يكسر الباب وبيدخل يضرب أليس بالأباجورة اللي كسر بيها الباب، لكن أليس بتمسكها بكل سهولة ولسه هتهجم عليه. بس في اللحظة دي بتشغل ماجي الأباجورة فبتكهربها وبتتعطل أليس. بعد شوية بقى بتيجي الإسعاف وبياخدوا ماجي وماكس وإيلا للمستشفى عشان ماكس يتعالج. أما بقى أليس فبياخدوها للشركة اللي هي اتصنعت فيها علشان يعني يتعمل لها صيانة. لكننا بنشوف يا صديقي إن أليس بتقدر تتحكم في كل النظام بتاع الشركة وبتقدر تشغل واحدة تانية من الروبوتات وبتبقى من نفس العينة بتاعتها وشبهها بالظبط. والروبوت دي بتخلص على المهندسين اللي كانوا هيعملوا لها صيانة بأبشع طريقة ممكن تتخيلها. بعد كده أليس الأصلية بتروح لميك اللي بيكون قاعد في الحانة وبتقول له إنها بتحبه وعلشان كده قتلت مونتي، وحاليا بعتت نسخة ليها علشان تقتل ماجي وعيالها. في اللحظة دي بيترعب نيك جدا وبسرعة بيوقف أليس عن العمل نهائي. بعدها بيتحرك نيك للمستشفى وهنا يا صديقي بنشوف إن النسخة بتاعت أليس بتطارد ماجي وعيالها لغاية ما بتقدر توصلهم بره المستشفى وبتكون خلاص هتخلص عليهم. بس بيجي نيك وبيدخل في أليس بعربيته. بعدها بيخرج نيك من العربية وبيكون فاقد الوعي تماما فبتحاول ماجي تفوقه، لكن أليس بتيجي مرة تانية وبتحاول تقتل ماجي وعيالها. بيفوق نيك وبيقدر يدمرها وبيخلص عليها أخيرا. بعدها بقى بيدخل نيك للمستشفى وماجي بتروح له وبيقعد نيك يعتذر لها على الفوضى اللي هو عملها وإنه ما كانش يعرف إنها خطر كده، فبتسامحه وبيقرروا إن هم يبدأوا حياة جديدة مع بعض. آخر حاجة بقى بنشوفها إن في محققين بيروحوا للشركة اللي اتصنعت فيها أليس علشان يشوفوا المهندسين اللي اتقتلوا هناك، لكن في الوقت ده يا صديقي بيلاقوا إن كل الأجهزة اللي في الشركة بتخرج عن سيطرتهم، في حد تاني هو اللي بيتحكم فيها. وبنشوف في اللحظة دي إن في نسخة من نسخ أليس لسه موجودة وأكيد هي اللي سيطرت واتحكمت على الأجهزة، وأكيد طبعا هتحاول تخلص على كل المحققين دول وتحاول ترجع لنيكو ماجي من تاني، لكن ده مش بنعرفه دلوقتي لأن الفيلم هنا بيخلص وغالبا كده في جزء تاني. بس كده يا صديقي بكده بيكون حلقتنا خلصت. وما تنساش لو الملخص عجبك اكتب لنا في الكومنتات، ولو حابب نعمل ملخص فيلم تاني قول لنا عليه. اشوفك على خير، سلام.